فادي مليكة، joueur padel و entraîneur padel زاد. يا فادي، نحكيو على الدورة هذه الثانية اللي صارت في نزل مرحبا بالاس. نحكيو ساعة اليوم الاختتام تقريبا نتاع البادل، نحكيو على الاجواء كيفاش كانت، على الحضور زاد كيف كيف، وعلى المباريات كيفاش داروا. والله الحقيقة هذه ثاني étape تصير في القنطاوي باديل هنا، ومش تكون هذه ال 11e étape اللي باش تصير في ال fédération. وتعديت tournoi مزيانه برشا ب les catégories نتاعها الكل، 1000 و 500 و 250 50. الناس الكل خرجت فرحانة في ال tournoi هذه، الحمد لله. هاو توا معناها توا باش يصير ال finale بتاع ال P 1000، وتعديت الاجواء مزيانه على الاخر، معناها من حضور جماهيري كبير برشا، من service tout ce qui معناها نعرفش اي واحد يستحق ماكله، اي حاجه، معناها تلقاها كل شيء disponible معناها. إيه، فما دوره ثالثة تقريبا كان عشنا يعني في السنه القادمه؟ bien sûr، bien sûr. هو كل عام، كل عام ناخذوا دوره، معناها قنطاوي باديل كل عام ياخذ دوره في ال calendrier، وان شاء الله كل عام نكونوا خير من قبل. ان شاء الله كل عام نكونوا نحسنوا اكثر في les terrains، في الاجواء. ان شاء الله كل عام نزيدوا نحسنوا اكثر. بالنسبة للاعبين، لانه اللاعبين اللي لعبوا الدورة هذه هما نفسهم اللي لعبوا الدورة الاولى، وباش نلقاهم زاد كيف كيف حاضرين في الدورة الثالثه، او انه باش معناها تحاولوا تستدعوا لاعبين اخرين من دول اخرى اجنبيه؟ هو bien sûr les inscriptions ouvertes للناس الكل. حقيقة معناها فما برشا جوارات قيدوا في l'édition القديمة وقيدوا في l'édition هذه، فما des joueurs زاد جدد لهنا، وفما ان شاء الله bien sûr باش في l'édition الجاية ان شاء الله باش يجيو جوارات جدد، وفما جوارات حتى من l'édition هذه باش يعاودوا يشاركوا بقدرة ربي. معناها les inscrits موجودة للناس الكل، فهمت؟ معناها بقد ديما circuit يتبدل ب les joueurs نتاعو، كل مرة يجيو جماعة من برا، يجيو جماعة من تونس زاد اخرين، فهمت؟ des joueurs يطلعوا جدد، ومرحبا بهم الناس الكل. في الختام نعاودوا نذكروا السادة المشاهدين قداش من فائز باش يكون، معناها قداش من لاعب باش يكون فائز، ولا الجائزة المالية زاد كيف كيف قداش؟ بالنسبة لل tournoi هذه، l'édition هذه، باش يكونوا كل فئة فيها زوز des vainqueurs و finalistes. معناها الجائزة المالية باش تتقسم على ال vainqueur وال finaliste من كل فئة. معناها ال P 1000 باش ياخذ ال vainqueur، الرابح باش ياخذ الجائزة المالية، وال finaliste اللي خسر في ال finale باش ياخذ جائزة مالية زاد. في les catégories الكل باش تكون من ال P 50 وال P 100 وال 250 500 1000، كلهم موجودين في des prize money معناها، والجوائز قيمتهم 12000 دينار معناها. وهذا هو، فهمت؟ يخرجوا الناس الكل فرحانين معناها في الدورة هذه ان شاء الله.